تعاونية متخصصة في إنتاج المنتوجات التجميلية. فتحنا اليوم النسخة التاسعة للمعرض الجهوي للمنتوجات المحلية والمجالية اللي كيتقام في السعيدية. أولا الاختيار ديال السعيدية هو الهدف هو تقريب المنتوج المحلي من المستهلك، لان محطة ديال السعيديه كان عندها اقبال في الصيف ما يخص السواح، لا المغاربة ولا المغاربة القاطنين بالخارج. فبالنسبه للعارضين فهي فرصة للتسويق وفرصه للتعرف على الاحتياجات وعلى الطلبات تاع المستهلكين. معرض اللي كيروج للمنتوجات المجاليه ديال الجهة على اقاليم ديال الجهة، وكذلك ديال بعض المناطق اخرى ديال المغرب. 150 عارض اللي موجود واللي كيمثلوا تعاونيات يعني المنتجة، وخصوصا التعاونيات النسوية وديال الشباب. وهذا كيخلي باش يعني هذا المجال ديال التثمين ديال هذا المجال والاستثمار فيه كيلعب واحد الدور كبير في التنمية يعني الاجتماعية والرفع من المدخول ديال المنتجين. وهذه داخل في يعني في المقاربة ديال العمل على ابراز وخلق طبقه وسطى فلاحية مجاليه، وهذا من بعض يعني القطاعات. الدعم ديال الدولة هو مستمر ومهم جدا، لا فيما يخص البناء ديال الوحدات ديال التثمين، لا فيما يخص التسويق من خلال خلق هذه المعارض ومن خلال المواكبه والتكوين باش يمشيو لاسواق ممتازة. ف يعني ديناميه مهمة جدا، وخلق الشغل في العالم القروي من الاولويات ديال استراتيجية الجيل الاخضر اللي كيدخل فيها هذا يعني هذا الحدث واللي طلقها سيدنا الله ينصرو في 2020.